نعم امي. وين ما كنت بتترك كل شي من ايدك وبتجي فورا لهون. خير شو في؟ يا فوز رح يطلع. سوا شو في؟